راح اسوي هاي الرقية اطيب سله عصير بالعالم. يلا مشونا. اول شيء نجيب الرقية مالتنا ونقصها بهيك طريقه، وبعدين نخلي فراغ بالنص ونقصها من الجهة الثانية. وشو هاي ما ادري شنو، تعارك وياها ساعة كاملة يلا تنقص، عبالك تطلبني فلوس. وبعد ما انقصت هسه نوخر اللب اللي موجود بداخلها. رجاء قلت لكم لا حد يشكك بقدراتي، ترى نيوتن معلوماته كلهن من يمي. هسه وبعد ما حفرناها نجيب الخلاط مالتنا، وراح اخلي اكثر فواكه انا احبهن واشوف الطعم يطلع طيب لو لا. اول شيء راح اخلي موز، وبعدين اجيب المشمش وهم اخليه، ووراها نخلي برتقال، واخر شيء الرقي. واذا طلع مو طيب صوت الرقي انا ما عليه. هسه نخلي تقريبا glass مي بارد وشوية شكر، وهسه نسوي له عملية الانخلاط. وهسه نرجع للرقيه مالتنا وشوية نرتبها. بقت بس هاي ما اعرف عتها صعبة ما اعرف شنو. وهسه نجيب العصير مالتنا ونخليه بنص الرقية، واذا طلع مو طيب صدق من نفسك ميت. هسه كملت السلة مالتنا وبس شوفوا لي الشكل، وطعمها من صدق عملاق، بس عوسها شوية برودة وراح تدعي لي. ايش عبالكم لعد، مو قلت لكم انا.